تتبيله بغداديه. بقلب اربيل مع الراشي هذا، بس جيبه، بس جيبه. دجاج راشي. ها شنو؟ شنو هاي؟ ماكو بعد، ما نرحم، ما شنو هاي؟ نرحم. شنو هاي التطورات؟ 1000 سعد؟ دينار، اذا اقول لك بالعافية اخسر. الله ايه. يسلمك، رحم الله والديك، رحم الله والديك. اذا اقول لك مرتين بالعافية لا عيني، كمل من جيبنا. الله يسلمك، بعد ما نقدر كله. ها شنو؟ انا على الوالدة. طب عركة شنو سعد؟ انا على الوالدة الشيش كله هي. تريد لي؟ إيه، لي وين؟ اكل لي والله، اكل لي. إيه، هذا؟ لا يابا. معشوق الجماهير. شنو التطورات سعد؟ اصبر بعد حركة. يمتى؟ هيك تطلع. هذا بيا خط منو هذا سعد؟ ها؟ خط منو هذا؟ هذا بالخط الكوفي. ويلي خط الكوفي سعد. والله رقم. شنو نوع والله الدجاج؟ كوكو بول. تركي. كوكو بول، اقوى نوعية دجاج. ويلي يا. هذا بالكيلو وين بسحر. والله سوي لنا لفه، خلينا نشوف هاي اللفة بألف ايش قد تخط. انت تريد تاكل وما تعرف شلون. ها شنو؟ إيه، لا لا ما أنا- قصدي سعد تاخذ. انت تريد تاكل وما تعرف لا لا شلون. لا. هاي اللفة ب1000 دينار. شوف والله خلينا ومن نشوف يمك الحجم. شوف شو يعجبك خلي شوف. هذا. هاي كله ب1000؟ إيه، والله ب1000. يابا شو تقولون انتم بلاش؟ شو تقولون يابا بلاش؟ لا. وين؟ انت وين؟ تتبيله بغداديه بقلب اربيل. تتبيله بغداديه. بقلب اربيل مع الراشي هذا، بس جيبه، بس جيبه. دجاج وراشي؟ شنو؟ طبعا ما ضايق، خلي الولد يكتبوا لك بالتعليقات دجاج وراشي شو يطلع. عمي منو ضايقه دجاج وراشي؟ هاي اول مرة اسمع بيها.